لست مضطرة دائما للحديث عما تنوين القيام به. دعي نتائجك تتحدث عنك، دعي أفعالك تتحدث عنك. هناك الكثير من الناس المزيفين الذين يتحدثون بالكثير من الهراء، لكن الشيء الوحيد الذي لا يمكن تزييفه هو النتائج. كوني هذا الشخص الذي يعمل، ليس الثرثار ولا صانع الأحلام. حيريهم بصمتك واصدميهم بنتائجك. قللي من الكلام وأكثري من العمل، ولا تدعي الكارهين يحصلون على فرصة لمهاجمتك. ابني في صمت واصدميهم بنتائجك النهائية. كوني موقنة أن النتائج ستأتي إذا ركزت تفكيرك في العمل. سوف تظهر مثابرتك في نتائجك، سوف تظهر قدرتك في نتائجك، سوف تظهر روعتك في نتائجك وليس في حديثك. صباح المحبة والسلام الداخلي.